مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نسيتي كلمة السر ديال الفيسبوك؟ اذا تابع معايا في هذا الفيديو، ان شاء الله غادي نشرح لكم خطوة بخطوة كيفاش ترجعوا كلمة السر ديال الفيسبوك ديالكم. ما عليكم سوى اول حاجة تدخلوا للتطبيق ديال الفيسبوك كما كتشوفوا في الفيديو. من بعد كتجيو كتضغطوا على ثلاثة الشريطات اللي كاينين الفوق كيف العادة، من موراها كتهبطوا لتحت حتى كتلقاو الاعدادات والخصوصية. من بعد ما كتدخلوا الاعدادات والخصوصية كتجيو كتضغطوا على الخيار الاول اللي هو الاعدادات او لا ال paramètres. من بعد ما كندخلوا للاعدادات كتبان معنا هاد الواجهة هادي، وكنجيو كنضغطوا على كلمة السر والامان الخيار الثاني. من بعد ما كندخلوا كلمة السر والامان كذلك كتبان معنا هاد الواجهة، وكنجيو لتحت فين كاين تغيير كلمة السر، كنضغطوا على هاد الخيار تغيير كلمة السر. وهنايا يمكن لكم تغيروا كلمة السر. بالنسبة للناس اللي عاقلين على كلمة السر الأولى كديروا كلمة السر الحالية، من بعد كديروا كلمة السر الجديدة، أعيد كتابة كلمة السر الجديدة، ومن بعد كدير تحديث كلمة السر، وبهكا غتكونوا غيرتوا كلمة السر في حالة أنكم عقلتوا عليها. ولكن بالنسبة للناس ما عقلينش عليها كتجيو كتضغطوا في الأسفل. ولكن قبل ما نكمل الشرح ما تنساوش أنكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودابا غادي نرجعوا للشرح ديالنا. كما قلت لكم كتجيو كتضغطوا في هل نسيت كلمة السر اللي مكتوبة بالازرق، كتضغطوا عليها بهذه الطريقة اللي كتشوفوه في الفيديو. من بعد كتوجهكم لهاد الواجهة هادي الحصول على رمز التسجيل الدخولي. يمكن لكم تحصلوا على الرمز عبر البريد الالكتروني اللي عندكم في الفيسبوك الجيميل ديالكم، او لا ارسال رمز عبر اشعار فيسبوك، يعني غادي يوصل لكم واحد الاشعار في الفيسبوك فيه الكود اللي غادي تحطوه. يعني كتختار وحده من هادو كديروا متابعه. انا غادي نختار الجيميل لان اغلبية خدامين بالجيميل. من بعد ما كنضغط على متابعه كتبان معايا هاد الواجهة، يرجى تفقد بريدك الالكتروني للعثور على رسالة التي تحتوي على رمز يتكون من 6 ارقام. من بعد كنخرج من هاد الواجهة كندخل الجيميل ديالي، يعني غادي تدخلوا الجيميل ديالكم على الهاتف وغادي تاكدوا ان الجيميل ديالكم مفتوح، يعني الحساب ديالكم اللي سجلتوا به الفيسبوك. كما كتشوفوا الفوق وصلني واحد ال message من فيسبوك، الشركة ديال فيسبوك. هنايا لتحت يعني كيقول لقد تلقينا طلبا اعاده تعيين كلمة السر الخاصة بك على فيسبوك، ادخل رمز اعاده تعيين كلمة السر التالية، لا يمكنك بدلا من ذلك تغيير كلمة السر الخاصة بك مباشرة. يعني غادي تضغطوا على تغيير كلمة السر اللي مكتوبة في الاطار الازرق وغادي تغيروا كلمة السر مباشرة بلا ما تدخلوا الفيسبوك. من بعد ما كنضغطوا على هذا الخيار هنا كيقولوا لينا يجب انشاء كلمة سر جديدة لا تقل عن 6 احرف، وتتكون كلمة السر القوية من مجموعة من الاحرف الابجدية والارقام وعلامات الترقيم. هنا غادي ديروا كلمة السر ديالكم اللي بغيتو تحطوها، غادي ديروا كلمة السر اللي بغيتو، يعني مكونة من ارقام وحروف او لا حروف كبيرة وصغيره، يعني ضروري تخلطوا ما بين الارقام والحروف. وهنايا كاين لتحت فين كاين داك المربع، قم بتسجيل الخروج من فيسبوك من اي مكان اخر قد يكون حسابي مفتوحا منه. يعني فوقاش كتكوشيو على ديك المربع، يعني اي مكان دخلتو فيه في الفيسبوك ديالكم غادي يتم تسجيل الخروج منه. من بعد كنضغط على التالي، وبهذه الطريقة غنكون غيرت كلمة السر الفيسبوك ديالي كما شفتوا، يعني عن طريق الجيميل. وهذه هي الطريقة الصحيحة باش تغيروا كلمة السر الفيسبوك ديالكم. وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الشرح اللي درت لكم. الا ما فهمتوش شي حاجة خليوها لي في commentaire. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد.